السلام العشران، كلشي باغي يولي احسن نسخه من راسو، ولكن الاغلبية كيبقاو غير في التفكير. اليوم غنعطيك roadmap واضحة ومقسمه لجوج ديال الاجزاء، كيفاش غتولي كتبين المظهر ديالك وكيفاش غتولي كتفكر، عقلية والمهارات. وجد قهوتك ويلا نبداو على بركة الله. تريني ماشي غير باش تعضل، بل باش تتنقى. ال cardio بلا ما تعقدها، 30 دقيقة ديال المشي السريع في النهار كافية باش تحرق الدهون وتصفي عقلك. الجيم، ركز على العضلات اللي كيبينو ال butt fat، الكتاف، اليدين والظهر. تريني 3 ل 4 المرات في السيمانة، بارك عليك. الماكلة، فطر شي فطور يكون فيه 4 ل 7 ديال البيضات، والغداء ركز لي على البروتين، الدجاج، كفتة، الحوت، وبعد على السكر اللي كيستهلك الطاقة. زيد بالوجبة الثالثة، دير واحد 200 غرام ديال الروز مع واحد 3 ديال البيضات، وما تنساش تشرب بزاف ديال الماء. وهيدا غادي تكون دخلت الاحتياجات ديالك النهار كامل. style والتهلية في الراس. حوايج، لبس داكشي ال minimaliste، surtout الالوان بحال الابيض، الكحل والبيج، ديما كيجيو ناضيين. قميجة خفيفة وشي صباط ابيض كافيين باش يرجعوك classe. الحسانة، الحسانة هي المكياج ديال الدري. حافظ على dégradé ديالك كل سيمانة باش تبقى ديما fraîche. الجزء الثاني، العقلية والخدمة، التعلم وال skills. الصيف ولا الوقت خاوي وفرصة باش تتعلم مهارة كتجيب في الصرف، video editing، البرمجة، ولا حتى كيفاش تبيع راسك، personal branding. القراءة، ما تقراش 100 كتاب، قرا كتاب واحد واعر وعاودو 10 ديال المرات. كتاب Atomic Habits احسن حاجة تبدا بها باش تبني عادات ناضية. خصص واحد 10 دقائق في النهار، كتب فيها الاهداف، فين باغي توصل. هادشي كيخلي عقلك مركز على شنو باغي. الجانب الروحي والعلاقة مع الله، الصلاة هي الأساس. الالتزام ديالك في الصلاة هو اللي كيعطيك الانضباط في حياتك اخويا كاملة. خذ وقت تقرا القرآن وتجدد فيه طاقتك. التغيير كيبدا بخطوة صغيرة. دير هادشي اللي قلت لك وبعد على التفاهات وشوف حياتك كيفاش غتولي. الا وصلت لهنا، خلي واحد commentaire المحارب فيه level up باش نعرفك باغي تبدل ديال بصح. كان معكم اسامة امبروف، تهلاو.